السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في لقاء الأهلي وكهرباء الإسماعيلية. أغلق الجهاز الفني للنادي الأهلي بقيادة عماد النحاس صفحة مباراة الزمالك بالجولة السابقة استعدادا لمواجهة كهرباء الإسماعيلية في اللقاء القادم، بعد أن نجح الأهلي في تحويل تأخره أمام الزمالك من التراجع بهدف للتفوق بهدفين، لينجح المارد الأحمر في خطف النقاط الثلاثة في ختام مواجهات الجولة التاسعة من الدوري، وارتفاع رصيده إلى 15 نقطة ليرتقي للمركز الثالث. وطلب عماد النحاس من لاعبيه الفوز بالمباراة لمواصلة الانتصارات للمنافسة على قمة الدوري. على الجانب الآخر، حقق فريق كهرباء الإسماعيلية الفوز الثاني على التوالي على حساب المقاولون العرب بهدف نظيف بالجولة التاسعة. بهذا الفوز ارتفع رصيد فريق كهرباء الإسماعيلية للنقطة الثامنة، محتلا المركز السابع عشر في الدوري، ويدخل الأهلي المباراة وهو في المركز الثالث برصيد 15 نقطة بعد أن لعب 8 لقاءات، فاز في 4 لقاءات وتعادل في 3 لقاءات وخسر لقاء واحدا، وأحرز لاعبوه 13 هدف وسكنت شباكه 9 أهداف. بينما يدخل كهرباء الإسماعيلية المباراة وهو في المركز السابع عشر برصيد 8 نقاط بعد أن لعب 8 لقاءات، فاز في لقاءين وتعادل في لقاءين وخسر في 4 لقاءات، وسجل لاعبوه 7 أهداف واستقبلت شباكه 14 هدف. ويستعد الأهلي لمواجهة كهرباء الإسماعيلية يوم السبت القادم الموافق 4 أكتوبر على استاد المقاولون العرب ضمن منافسات الجولة العاشرة بالدوري. وتنطلق المباراة في تمام الساعة 8 مساء بتوقيت القاهرة والسودان وسوريا والأردن وليبيا ولبنان وفلسطين، والساعة 6 مساء بتوقيت الجزائر والمغرب وتونس، والساعة 8 مساء بتوقيت السعودية والعراق واليمن والكويت والصومال والبحرين وقطر، والساعة 9 مساء بتوقيت الإمارات وسلطنة عمان، والساعة 5 مساء بتوقيت موريتانيا. وتنقل قناة أون تايم سبورت مباراة الأهلي وكهرباء الإسماعيلية ضمن منافسات الجولة العاشرة بالدوري المصري في وجود استوديو تحليلي يضم كوكبة من نجوم الكرة المصرية. تمنياتي لكم بمشاهدة ممتعة، وإلى لقاء جديد.